السلام عليكم أحبتي ورحمة الله وبركاته. بريد ليس للعودة إلى روح الجواهر ووجه الشعر. يصيح عليك الشعر أيان تقبل معلقة من أبعد البوح تنزل، وتدخل في أشيائنا مثل لحظة غرامية في أضلع الليل تدخل، وتكتب شعرا مثل أي مدينة شوارعها نسوانها والقرنفل. أما هزم المنفى صمودك نخلة شرايينها في غربة الماء تسهل، على سعفها تذرو القصيدات لونها سوادا ويمحوها الرجوع المؤجل. أما ضقت بالتطواف ذرعا وبالنوى فتخفت أو تنهد أو تتوسل، هل اخترت أن تنجو بنجواك وحدها وأن يتشبى وجهك المتنقل وتألف، لكن لست تسلو مرابعا صباك بها استوحاك ما لا تؤمل، صباك بها استوحى غيوما حرية على غير ما تنوي من العمر تهطل. أصاب بك الترحال شعرا ومقتلا، وحظ العراقيين شعر ومقتل. كفى أن آفاق العراق نجومها تسافر لكن لا تعود فتأفل. كفى بلدا أن الرصاص دوائر تسيجه عن أن يعيش فتشعل. كفى نهرا أن يستباح ويستبى هنا، ونهارا من تباريح يسدل. وشاعر هذه الأرض لا أرض حسبه سدى ورق في شوكه يتجول، يكابد سيابا وينفى مظفرا، فليس له في أعين الأهل منزل. يمر بهذا العالم الفظ قمحة مشت بأمانها الرحى والترحل، لأنك لا الأسماء تكفيك مدعا ولا الوصف، إذ ندعو وفحواك توغل. تسربت من أقلامنا واختبأت في مواعد كل العاشقين ليثملوا. أثق من دمشق واقترب، أثق من دمشق واقترب، إن شاعرا على ضفة كوفية لمدلل. وقف بمذاقات المعاني معاندا بأنك من أطفالنا تتسلل، وأنك وجه كلما منه أربكوا سنا فز وجه بالكلام مكلل. أثق أنت من قال انتميت إلى الثرى وراح الثرى يتلو، وأنت تؤول فأرسيت في شاطئ نضوبك قصة عراقية سرد البدايات تغزل. أثق ثم قل إن العراق سحابة ومثل مزاج الشاعرات مبلل. أثق وأجل عينيك تغدو لياليا على جرفها ينمو مساء مكحل، فأنت الذي يحدو الندى وهو ضاعن به لصباح آخر الوقت يكمل.